اخوتي العزاز، الطلعة اللي طلعت سميرة في العماريه فقصت العدو، فقصت العديان وخلاتهم كيتشرملوا. شربك شربك شربك، خلاتهم مشربكين، خلاتهم مشرملين على الطلعة ديال العماريه، وقالوا ليها بانك ناقصه ومخصوصه، داكشي علاش طلعتي في العماريه حاسه بنقص. ونساو شوشو اللي باقا لحد الان ما ركبتش في العماريه. اي شوشو اللي ما عارفه راسها واش حامله ولا ماشي حامله، غير دخل الشك اخوتي العزاز في راسها. المهم فيديو اخوتي العزاز ديال سميرة top top top، يا سلام على الفيديو ديال البارح، لان البارح ما حطيتش معكم فيديو. نتوما عارفين اخوتي العزاز التحضيرات ديال العيد، نتوما عارفين نجري عليا نجري عليك. والفيديو ديال اليوم كذلك حتى هو زوين عاوتاني، الفيديو اللي قالت فيه غادي تعرض على عمتها، يعني عمتها واخا معها في الدار، وقالت لها ما تنوضي ما تشقاي ما ديري حتى حاجة، انا عارضه عليك اخوتي العزاز. والصراحة الله سميرة شهيتيني بداك الكرشه، والله الا شهيتيني وداك الكرشه، نعم سيدي طيبة هيداك على حقها وطريقها. واش غنقول لك، والله الا جبرتي لي على السالي وغنطلع دابا السوق نصب نجبر شي حاجة. نتوما عارفين اخوتي العزاز مع العيد شي كتجبروا شي ما كتجبروش، والله الا. المهم تبارك الله على سميرة، والاخت كذلك اللي صيفطت لها ال cadeau للوليدات، صيفطت لها الحلوى، الله يكثر خيرك والله يثبت العمل ويثبت الاجر. هاد السيدة قالت سميرة هي اللي عاوناتها في ال passeport، اذا هذه متتبعه ديالها وفيه. المهم اخوتي العزاز نقدم التحية وانا معكم كما العادة، ونجي عاوتاني وغادي نهضر على المخسور والحوايج ديال العيد ديال الوليدات. السلام عليكم حبيب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى يلقاكم هذا la vidéo في تمام الصحة والعافية. اخوتي العزاز لايكاتكم وتعليقاتكم والله يخطيكم علينا يا اغلى واعز متابعين، شكرا لكم من القلب على اي حاجة. كنشكركم اخوتي العزاز، وكنتمنى تزيدوا بهاد القناة القدام، زيدوا بها القناة القدام باللايكات ديالكم، التعليق ديالكم، الدعم ديالكم اللي غادي تبارطاجيونا مع الاهل والاصحاب. واللي باقي ما مشترك في القناة يفعل الجرس باش يبقى يوصلوا كل ما هو جديد اخوتي العزاز. وشكرا لكم من القلب، نقول لكم عواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد اخوتي العزاز. نسبق لكم انا نسبق لكم كذلك واحد التحية للجاليه، واحد التحية لخوتنا العرب كاملين بكم. ويلا نرجعوا نكملوا la vidéo نتاعنا. ايوا المخسور الفيديو ديالك ملي كنتي كتجبد الوليدات مع الوليدات مع الوليدات، حنا قلتها والله الا انا قلتها مع راسي. شنو قلت؟ قلت هذا واقيلا طاحت له القناة، بغى يقعدها بالوليدات. الساعة فين هما الحوايج العيد؟ فين هو هادشي هذا اللي عملتي ديال الوليدات وقلتي غادي تمشي نهار 3 وتشري الحوايج العيد؟ شناك بارطاجيتي غير شوشتك جلالب والقفاطن وحتى شي حاجة ما كتلبسها، بيجامه حالتها حاله، السيدة بالطابليه كتشقى وكتفطر بالطابليه، زعما شوفوني راه حادقه هذيك الطابليه ديال البلاستيك لاش، ودخل ودار فيها قال حيدي ديك الطابليه، هذيك الطابليه ديال الميكا لاش بغيتي تقلدي زعما لالاك سميرة، زعما انا حتى انا حادقه. وشوفوا سميرة ملي كتعمل الطابليه كتعملها بيضة كتشقشق والطرز الفاسي، نعم سيدي، وحيد بالك والقفيطنات وشنو لين ما رديتيها. وضراكم علاش وقف، علاش جلست في العماريه؟ تستاهل هي تستاهل، لانها عطات واحد الصورة جميلة على المراة المطلقة، كتعطي واحد الفكرة للمتتبع، كتعطي واحد ال énergie في الفيديوهات ديالها، ما كتخرج تشكي، ما كتخرج يعني فيديوهاتها كاملين حماس، كاملين طاقة ايجابية، كاملين زايدين للقدام فيديوهاتها، ماشي زعما شي حاجة هاد السيدة هادي ما فيديوهاتها لا علاقة. خصكم تعلموا منها والله القسم، خصكم تعلموا من سميرة، تعلموا منها. كيفاش كتعمل الفيديو ديالها وكيفاش وقابلين عليها المتتبعين. علاش؟ بالعفويه. واخا فيديو كتجبروا يعني هذاك الروتين، يعني شي حاجة هيدا، انا خرجت نتسخر، انا جيت، انا كذا، والمتتبع كيواظب على المشاهدة عند سميره، لانه كيجبر الراحة، كيجبر واحد الراحة، كيجبر فيديو ما فيه لا غش لا زواق لا نفاق. السيدة ديالها مجهود على الفيديوهات ديالها، العكس ديالكم. السيدة ملي كتفتح الكاميرا هي فاتحة القران وكتهضر، خلات الشياطين يقراو في داك القران. سدي القران عاد هضري. ها زعما شوفوني انا تانا دايرة طابليه د ميكا، حقا كنت كنشقى. ايه يا راسي يا راسي يا راسي. كتبغيو زعما كاين تفهموا، ما كتفهموا حتى شي حاجة. زعما شوفوا فين هما القفاطن اللي جاوك، فين هما الجلالب ديالك، فين لما نقولوا الجلالب ما عاد لبسهم شي زعما في الدار، غير قفيطنات 26 وما قديتي شي حالتك وما تلبسش هيدا شي قفيطين وكذا وهادي. ونعمل واحد الفيديو اللي هو زوين، نعملو زوين وكذا ونعاون. اللي كتقولوا نتينا سيدي المخسور، سيدك المخسور عدل له شي فيديو في الصفة ديال الناس، وعدل له شي فيديو اللي يطلع فيه وحتى هو ويتبعوه المتتبعين ويجبروا. كاين ما يتقال في ديك la vidéo. كتماداوي على سميره، قال لك ناقصه. اللي ناقصه هي شوشو، ماشي هي ناقصه هذيك، اصلا ناقصه في عقلها، خلل كاين في عقلها. وبنادم ما عرفش راسو واش حامل ولا ماشي حامل، وبنادم عباد الله ما عرفش واش عنده شي حاجة في كرشو ولا ما عندوش. كتقول له خالتي انا ما عنديش الكرش، كيقولوا لي ما عندكش الكرش. خالتي فين هي الكرش؟ انا ما متيقاش راسها راه حامله، زعما جا هذاك الشيء مجرد سير ما تكونش عندك الكرش. نكذب عليك، لانك شو بنادم اللي ضعيف ما كيعملش الكرش نهائيا، وبنادم اللي غليط ولا شوية هيدا كتبان عليه الكرش. انت لا الصلاة على النبي عليك تمسختي، ما بقات ما والو. علاش؟ لان القباحه، شي بنادم ملي كيكون قبيح والله الا كتبان فيه، كتبان له على وجهه، على صحته، على ذاته. هذاك القباحه راه ما صالحاش، القباحه راه ما تسلككش القباحه، لا مع المتتبعين ولا مع المخسور ولا مع العائلة المخسور ولا مع اي حاجة. وتيرا يا المخسور اجي نقي لك ودنك، فين هما الحوايج ديال العيال وفين هو العيد ديال العيال وفين العيال؟ مابقاوش كيتجبدوا القناه، صافي سالينا، كنتو صرنا وصرتو طلعت بهم فيديو، صافي ساليت، طلعت رجعت السفل لنا الفيديوهات، صافي انا هضرت كملت. ايوا شتي شي جات قالت لي العصفوره وقالت لي ردي بالك راه هذاك راكي، وقلت راه ما ربما. ودابا هو فعلا داك السحر كيتهز يعني في الايامات ديال رمضان وهذه كيترفعوا ديك نتوما اللي في اخباركم كيترفعوا. ومهم مع داك الصلاة والعبادة وبنادم والتراويح وهذه، المهم كيخفاف عليك داك الشيء. وديك الساعة تفكر واقيلاتي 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 واقيلاتي، تفكر واقيلا ولادو. ولكن نهار 26 كلشي كيتفسخ، كلشي كيعاود مع 12 الليل صافي. يمكن هادشي اللي قال لي عقلي انا، يمكن رجع داكشي، رجع داكشي، اولا ملي شافوه يمكن ندورو معاه، يمكن شافوه بدا كيجبد ولادو كيهيت بولادو. داكشي علاش كانت تما داك ام سيسي، يمكن ندورو معاه عاوتاني، يمكن اولا القناه. انا قلت لكم ان العصفوره جات قالت لي اما هكا ولا هكا، اولا القناة شافها طاحت. ولكن خصنا نكملو باش تبقى القناة ديما مرتفعه. الانسان هو اللي كيكون قد دقمو وقد دراعو، والراجل ملي كيتعقد من لسانو. ونكمل نزيد انا بديك القناة القدام، نزيد ونمشي نكسي ولادي. وانا مشيت كسيت على الاقل بلا ما توري نتينا، بلا ما تتاجر كما دابا نتينا ما باغيش توري. وحتى النهار اللي خرجتي معاهم ما صورتيش ما كدا في شكل، رجعتي ما كتصور ما والو. المهم واخا مزيان مزيان، يعني ما بغيتيش تصور داكشي الخصوصيات، داك اللقاء ديالك ديك كدا هادي، واخا مزيان حتى هنا مزيان. ولكن نكمل عي انا ومشيت، لان نتينا كنتي ماشي الاثنين، قالت لك امك لا ما تمشيش حتى نهار الثلاثاء. ايوا المهم نمشي ونقول انا مشيت وانا عملت وانا فعلت وانا شريت وانا كذا، باش داك الوليدات يفرحوا، فهمتوا؟ باش يفرحوا داك الوليدات، لحقاش ما شفناهمش عند سميرة، ما كاينينش. باقيين ملي كنشوفوهم مشاو كنعرفوهم راه مشاو. بحال ديك المرة والله الا شفناهم مشاو قلنا اذا مشاو عند باهم، سبحان الله طلعناها. ايوا داكشي اللي كانوا مشاو عند باهم، شفتوا؟ راه حنا منتقدين كان دغيا كنطيروا بها. اما سميرة رجع ليها، تستاهل العماريه الحبيبة ديالي، تستاهلي. وحيدي حيدي وسميره فاقصه العدو، حيدو حيدو سميرة فاقصه العدو، حيدو حيدو. سميرة والله الا تستاهل العماريه وتستاهل شي حاجة زايدة على العماريه، لانها امراة وقاده قاده بالمسؤوليه، منها راجل ومنها مراة ومنها بزاف د الحاجات. اللي كيحسدها شحال نقول لكم بحال هذوك ناقصه شي حاجة. شنو ناقصه؟ ما ناقصه حتى شي حاجة، كاملة مكموله. حتى تقولوا شنو ناقصه؟ الراجل دوزات وعرفت شنو هو المصير مي كانت مزوجه، وعارفه شنو هو المصير ديالها اللي دابا واخده الحرية ديالها. ولو كانت بغات تجوج كجوجت شحال هادي. سمعتوا يا الكليخ؟ يلا سيروا تشلوا، وعيدكم مبارك سعيد. يلا نتصالحوا في هذا العيد. يلا بسلام عليكم اخوتي عزاز، الى فيديو قادم ان شاء الله.